الدمية روبرت، الدمية المسكونة أو الدمية المرعبة. الدمية روبرت وقعت هذه القصة في فلوريدا في الولايات المتحدة. من أكثر القصص الشهرة في حكايات الدمى المسكونة هي قصة روبرت الدمية. كتبدا القصة ديال الدمية روبرت في جزيرة كي ويست في فلوريدا عام 1904 في دار فخمة ديال واحد العائلة ديال واحد الفنان ومؤلف سميتو روبرت يوجيني واوتو ولا جين كيف كانوا كيناديوه في صغرو. وكان طفل وحيد للوالدين ديالو، وكانوا والديه لاباس عليهم وكانوا كيسافروا بزاف باش يرفعوا على راسهم. ومن خلال هاد السفريات الطويله المتكرره كانوا كيخليو ولدهم وجين بوحدو تحت الرعايه ديال المربيه كبيره في السن، اصل ديالها من جزر البهاما، وكيتقال عليها انها كانت متمكنه من سحر الفودو اللي كيعتمد على استغلال الارواح الشريره وتسخير الجن والعفاريت باش يديروا اللعنات السوداء على الناس. كانت والدة ديال جين معروفة بالعصبية ديالها وبسوء المعاملة ديالها للخدامة. فواحد النهار بحالة غضب طردات المربية بسبب تافه، ولكن حيت ولدها كان متعلق بها بزاف قررت تصبر حتى يسالي الشهر. المربية دوزات الأيام الأخيرة ديالها في الدار حابسة راسها في بيتها، ما كانتش كتخرج إلا نادرا. ما كان حتى واحد عارف شنو كدير، ولكن باقي الخدمات كانوا مقتنعين بأنها كتحضر شي حاجة باش تنتقم من العائلة. وفي الأخير ملي جا وقت الرحيل طلعت المربية بشوية لبيت جين، عطاتو الدمية مصنوعة من القماش والقطن وقالت ليه دارتها خصيصا ليه وسماتها روبرت على سميتو، وطلبت منه يحتفظ بها كذكرى. ومن بعد ودعاتو ومشات. بسرعة تعلق جيم بالدمية الجديدة ديالو، لبسها اللباس ديال البحارة وبقى ديما معاه حتى وهو كينعس. ولا كيدوز وقته كامل كيلعب معاه وكيتكلم معاه. في البداية كان هذا الشيء عادي بالنسبة للطفل، يعني بالنسبة للطفل أي حاجة يتعلق بها يعني عادي. ولكن والديه والخدامة بداو كيسمعوا صوت آخر معاه في البيت. ظنوا في الاول بلي انه كيبدل صوته، ولكن الصوت الاخر كان خشن بزاف باش يكون صوت ديال الطفل. مرات كيطلع حتى كيولي صراخ وكيجريو الوالدين لبيت جين وكيلقاوه خايف في الزاويه في الزاويه والدميه فوق الكرسي كتشوف فيه. ملي كيسولوه كيقول راه روبرت هو اللي بدا الشجار، راه هو اللي الدميه هي اللي بدات، زعما روبرت زعما هي ديك الدميه اللي سميتها روبرت هي اللي بدات الشجار معايا. ومع مرور الوقت بدات توقع حوايج غريبة في الدار. تبصلوا ولاو كيطيروا وكيتهرسوا غير بوحدهم، البيبان كيتسدوا بوحدهم، الكتوبة كيطيحوا من الرفوف، ولعاب جين كيتحطوا ويتقطعوا غير بوحدهم. الوالدين كان كيظنوا بان جين هو السبب، ولكن هو ديما كيقول راه روبرت اللي دارها. بعض الخدامة كانوا كيأمنوا بأن المربية دارت لعنة في الدمية، وحتى شي وحدين قالوا شافوها كتجري في الليل وكتطلع في الحيوطة وكتمشى في السقف المقلوب وهي كتضحك عليهم. ولاو كيخافوا منها بزاف وكيتهربوا من بيت ديال اللعب ديال جين خصوصا في الليل. حتى الجيران بداو كيقولوا بانهم كيشوفوا الدمية كتحرك في الدار من الشباك ملي العائله كتكون خارجه. في واحد الليله سمعوا الوالدين جين كيغوت، دخلوا لقاوه تحت الاثاث كامل مجموع فوق السرير وكيبكي وكيقول روبرت باغي يأذيني. فهاد اللحظة الوالدين فقدوا الصبر وبغاو يحرقوا الدمية، ولكن الخدامة اللي كانت مازال مع خدامة عندهم حضروا الخدامات، يعني كامل اللي كانوا خدامين عندهم مازال كانوا حضروهم. قالوا لهم يمكن اللعنة تنتشر، فحبسوها في غرفة صغيرة في السد الفوق وسدوا الباب، وممنوع يقرب ليها حتى واحد. ودازت السنين وماتوا الوالدين، ولا جين رسام ومؤلف معروف وتزوج بوحدة سميتها آني. وبقى الباب ديال السد الفوق مسدود وتنسات القصة ديال الدمية. غير الجيران مرات كانوا كيقولوا كيشوفوا شي واحد كيشوف فيهم من الشباك ديال السد الفوق، ولكن الزوجين كانوا كينكروا رغم انهم كانوا عارفين بان روبرت فيه واحد اللعنة، واحد السحر ديال الفودو دارتو ديك الخدامة ديالو اللي جرت عليه الأم ديالو. في عام 1972 جين مات وباعت مرتو الدار، والاملاك الجداد حلوا باب ديال الملك الجديد ديال الدار حل الباب ديال السد الفوق، ولقاو ديك الدميه جالسه فوق كرسي كتهز وكتشوف فيهم. والغريب انها كانت نقيه رغم الغبره والزمن اللي داز عليها. وكانت عندهم واحد البنت صغيره في العاشر كانت عندها 10 سنين تعلقات بالدميه وبغات تحتفظ بها. ومن رجعت الأحداث الغريبة نفس الشيء اللي كان كيوقع مع جين ولا كيوقع مع البنت
البنت ولات كتغوت في الليل وكتقول بان الدميه كتحرك وكتنقز في الغرفه، وحتى قالت في واحد المره بانها جمعتها وبغات تقتلها. وفي الاخير تسلمت الدميه لمتحف امريكي باش يتخلصوا منها، ولكن حتى تما بقات كيتوقع حوايج غريبه. حتى الحراس قالوا شافوها كتحرك في الليل وداروها في صندوق زجاجي باش يتحكموا فيها. ودابا كيجيو بزاف ديال السياح يشوفوها، ولكن كيتقال خاصك تستأذن منها قبل ما تصورها، وإلا رفضات ما خاصكش تصورها باش ما تصيبكش باللعنة. وتناولات السينما قصة الدمية المسكونة في بزاف ديال الأفلام ديال الرعب ديالها، ومن ضمنهم هاد الدمية اللي سميتها روبرجين.